يستنوه قدام باب او النادي. اي لعيب مثلا ولا حاجه ممكن توصل لي دول الظرف ده لابو تريكه، بس ممكن يعني عادي يعني الموضوع سهل اي جزم يعني. مم. بالنسبه اللي هو كان اللي بيعمله مع الناس ده مش فارق يعني، الموضوع مش فارق. كنت متواجد مع ابو تريكه، دايما كل الناس بتطلع تتكلم ان ابو تريكه دايما بيعمل خير، ان ابو تريكه كان بيجيب جزم للعيبه. قول لي بقى موقف حلو حصل لابو تريكه، او لا لو هو في هو مواقف. مواقف الصراحه، قول لي كان موقف. بيعمل خير كتير الصراحه. مم. ده قدامي يعني. قدامك. اه كان في ناس بيساعدها كتير، الناس بيطلع لها حاجات شهريه، دول اللي هم ادويه. العمال ولا لا بره النادي بره خالص. النادي؟ اه بره النادي. طب يعني قدامك بيستنوه ازاي؟ قدام باب النادي. يستنوه قدام باب اه او النادي. اي لعيب مثلا ولا حاجه ممكن توصل لي دول الظرف ده لابو تريكه. هو ز... بيبقى عارف كل حاجه يعني لا يعني هو في ناس بتيجي من بره بتجيله مخصوص. بيجيله مخصوص. اه، بيساعدها. اه بيستنوا قدام باب النادي اي لعيب داخل حتى لو هو اه، مش موجود. حلو. يعني ما دخلش من نفس الباب، بيدي لو سمحت وصل الكابتن مصر الورق ده لابو تريكه مثلا، حد هيعمل عمليه، حد عاوز ادويه، تمام. حد عاوز مساعده، الحاجات دي كلها. كان بيعمل كده دايما. اه صراحه يعني. وايه مواقف تانية ايه تاني مثلا؟ بالنسبه لابو تريكه، اه، سواء مع اللعيبه برضو او اللعيبه الصغيره. لا هو كان شخصيه كويسه قوي يعني مع اللعيبه كلها، وبيساعد اللعيبه الصغيره اه، و... وبيطلع خير كتير صراحه. طلع خير. اه كتير. مم. ب... برقم يعني، بارقام. بارقام كبيره. اه طب في مثلا كان في لعيبه كانت بتتكلم اللي هو كان بيجيب جزم للعيبه، ده حصل؟ لا انا ما شفتش دي قدامي. شفتهاش. ده ما شفتهاش، بس ممكن يعني عادي يعني الموضوع سهل اي جزم يعني. مم. بالنسبه اللي هو كان اللي بيعمله مع الناس ده مش فارق يعني، الموضوع مش فارق. لعيبه ايه، لعيبه كبيره. لا، لعيبه صغيره اللي اه هم لعيبه لعيبه صغيره الناشئين. ممكن، ده اه. ممكن ممكن يكون بيساعدهم ولا حاجه، بيشجعهم.